السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذتي الأعزاء، مبروك عليكم النجاح في الدورة الأولى وحصولكم على معدلات جيدة. وحتى التلاميذ وليداتي اللي هما جابوا 10 و12 أو أقل من 10، لا تيأسوا فإن رحمة الله واسعة. ما عليكم غير تنوضوا وتشجعوا وتآمنوا بالله وتبداو من جديد. شي راه واخا تجي في الجهوي 6، الا كانت عندك واحد الرغبة، واحد الطموح، واحد التحدي لتغيير الواقع ديالك الى الاحسن، نوض ونظم وقتك. هاد العطلة ما تضيعهاش وما تاسفش على شي حاجة فاتت. اللي فات فات، ما عمرنا ما كنرجعوا هذاك الشيء اللي فات. الكاس الا طاح وتهرس لا نستطيع اعادته، لكن يمكن ان نصحح الاخطاء التي جعلت الكاس يسقط من ايدينا. احترام الوقت، نظم وقتك، لا تفكر فيما مضى، فكر في المستقبل وفي الحاضر. وقف، نوض نوض، دوش نهار الحد وعوم مزيان ولا عومي بنتي او ولدي، وحط ادواتك العربية بوحدهم، الفرنسية، الرياضيات، ال physique، الاجتماعيات، علوم الحياة والارض و l'anglais. نظم وقتك، النظام هو كل شيء. تقدر تقول يا استاذه انا باغي نطير ولكن جناحي مقصورة. ما كاينش شي واحد اللي كيقول لك انا باغي نطير ولكن ما عنديش جنحان، لان ماشي حتى حاجة ما صعيبة. الا كنتي ممتاز نظم وقتك وارتاح وخدم بشوية عليك، لانك اصلا تعبتي شحال هادي ودابا انت كترتاح. كنتي شفتي راسك ان بزاف الظروف وقفت في طريقك ومنعاتك من الوصول الى ما تريد ان تحققه، ما تبكيش وما تاسفش وما تضعفش، وانما خدم خدم واخا تجيب غير 10 وتفوت هاد الحفرة. ومن بعدها قرر في العطلة أنك تغير مسار حياتك وتفكيرك وشخصيتك وتطلعاتك. الله يرضي عليك ولدي ولا بنتي. أنا من هاد النهار غادي نبقى ندير مراجعة، كنهضر مع تلاميذة مستوى ثالثة إعدادي وأولى باك. أما شي دعم مشترك أدبي أو علمي فبرافو عليكم، متفوقين وعندكم واحد الشخصية واعرة، واحد الإبداع والطموح، كتستحقوا كل التقدير. الله يوفقكم وليداتي. جدع مشترك هو غادي في طريقه الصحيح. كنهضر على الوليدات اللي متبعيني، سواء المغاربة أو المشارقة، سواء المغرب أو الجزائر البلد الشقيق، أو في أي إنسان في أي بقعة من العالم. العلم للجميع. تحياتي مع احتراماتي وحبي الكبير إليكم.